بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم هو الله الخالق المصور. يا حليم يا كريم هو الله الخالق المصور. يا حكيم يا قديم هو الله الخالق المصور. يا بديع يا رفيع هو الله الخالق المصور. يا منيع يا سميع هو الله الخالق المصور. يا معيد يا مبيد هو الله الخالق المصور. يا مفيد يا مدبر هو الله الخالق المصور. يا ظاهر يا باطن هو الله الخالق المصور. يا عالم يا حاكم هو الله الخالق المصور. يا كبير يا متكبر هو الله الخالق المصور. يا قادر يا مقتدر هو الله الخالق المصور. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. أستودع الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك. زودك الله التقوى وغفر لك ذنبك ويسر لك الخير حيث كنت. يا أرض ربي وربك الله. أعوذ بالله من شرك وشر ما خلق فيك وشر ما يدب عليك. وأعوذ بالله من أسد وأسود ومن الحية والعقرب ومن شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. سمع سامع بحمد الله ونعمته
وحسن بلائه علينا ربنا صاحبنا وأفضل علينا عائذا بالله من النار. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد، وأغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك، يا حي يا قيوم. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا، وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، بحق محمد وآل محمد. يا علي يا عظيم هو الله الخالق المصور، يا حليم يا كريم هو الله الخالق المصور، يا حكيم يا قديم هو الله الخالق المصور، يا بديع يا رفيع والله الخالق المصور، يا منيع يا سميع والله الخالق المصور، يا معيد يا مبيد والله الخالق المصور، يا مفيد يا مدبر والله الخالق المصور، يا ظاهر يا باطن والله الخالق المصور، يا عالم يا حاكم والله الخالق المصور، يا كبير يا متكبر والله الخالق المصور، يا قادر يا مقتدر والله الخالق المصور، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به، وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. بسم الله مجريها ومرساها، إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. أستودع الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك،
زودك الله التقوى وغفر لك ذنبك ويسر لك الخير حيث كنت. يا أرض ربي وربك الله، أعوذ بالله من شرك وشر ما خلق فيك وشر ما يدب عليك، وأعوذ بالله من أسد وأسود ومن الحية والعقرب ومن شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. سمع سامع بحمد الله ونعمته وحسن بلائه علينا ربنا صاحبنا وأفضل علينا عائذا بالله من النار. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. يا حي يا قيوم، اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد.